حلقات ديال الفروج 1900، حلقات اختي ديال الفروج. انا نقول لك واحد القضيه، حلقات ديال الفروج داكشي القديم ما كانوش كيديروا التاريخ بحال ولا باش تفرضي عليا نجيب لك 1900. راه كاينين دابا حاليا واني فيهم شي 1912 وقيله، ها 1912، 1912، هاهي، ها هما، شتي، ها ها شتي، خدمة واعرة. هانا تبارك الله 1912، القدومية القدومية تبارك الله. شوف الخدمة كيفاش داير. هادو دايرين 1,065,000 ريال، 13,250 درهم، 13,250 درهم. شوف تبارك الله، شوف العمدة اللي فيهم، كنهضروا على الصح والمليح كلشي تبارك الله. شوف نقا نقا تبارك الله، 13,250 درهم، ها المليح ما شاء الله. كاين لويزا وكاين النص، كاين الفروج وكاين نابوليون. هادو ديال الفروج ديال العشرة، كنهضروا على ال top finition، الخدمة مازال نقية تبارك الله، مولاتهم كانت مهليه ديال بصح. انا حاجة وحده اللي خسرت عليهم هي حيدت لهم داك الشمع اللي كيكون هنا وتغسلو صافي. هذا هو اللي زدت عليهم. الا بغيت نخزن فلوسي في اللويز تنصحني؟ اللويز اختي كيبقى استثمار زوين. اللويز راه بحال البنكه، الا كانت بغيتي الا خصوك الفلوس كتهز اللويزه وكديها تبيع، راه كيبقى استثمار واعر تبارك الله، ننصحك به. على ذكر اللويز انا غادي نوريك هادشي، نحلو ال coffre وانا معكم، نحلو ال coffre ونوريكم واحد العظمة تبارك الله. الله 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 الله، هانا تبارك الله، وجدوا لي عويناتكم. ها اللويز، شتي هادو جوج قلادات تبارك الله. ها اللويز، ها هذا ما يدخلش، هذا déjà حليتو البارح، جبت منه واحد لواحد السيدة. هذا فيه 11، كيبقى ب5500 درهم، 110,000 ريال. شتوه هانا تبارك الله، تموليك وداكشي، ماشي عاد تموليك هذا، ياه ياه ياه، هذا راه راس المال تبارك الله. شوف 5500 درهم، هانا 5500 درهم باش كيبقى اللويز تبارك الله. هذا فيه 11، هذا فيه 11 اللويزة، هانا 11 اللويزة ديال العشرة تبارك الله كيبقاو. يعني واش ممكن نربح منه الا طلع الذهب؟ هو اختي راه كيتزاد، ولكن باش نقول لك انا نضمن لك شي حاجة، انا راه ما ضمنت عمري باش نضمن لك الذهب عامة. انا تهداني الرواح، كنبان لكم حمار واكل العصا النيز بالرواح. ها هذا فيه 11، 11 اللويزة، 11 اللويزة ضربوها في 5500 درهم، راه كيتقام ب6,010,000 ريال، 6,010,000 ريال، ها 60,500 درهم. القلادة ديال اللويز تبارك الله واعرة، كيما تشرات عند مولاتها بقات مخيرة تبارك الله. هذا عاوتاني فيه 10، هذا فيه 10، 10 د اللويزات، حتى هو بحال في الثمن 5500 درهم، 5500 درهم باش كيبقى الذهب واصل اختي 1050 للفوق ان شاء الله. 5500 درهم في 10 ديال الحبات، هاي 10 ضربوها في 5500 درهم، اللي بغاتو هكا كامل كيتقام 55,000 درهم، 5,5 مليون، 5,5 مليون باش كيبقى 10 ديال اللويزات. مرحبا اختي، راه شفت ال commentaire ديالك، غير خصني نسالي واحد الحاجة باش ندوزو لحاجة اخرى. اما ال commentaire راه شفتو، انا معاك، غير صبري عليا انا معاك. دابا خصني نسالي واحد الحاجة باش ما نبقاوش عندنا شد من هنا وحط هنا ولا عاوتاني داكشي اللي دوزتي عاود حطو، لا انا خصني نمشي داكشي بالنظام ان شاء الله، غادي نكون معاك. هانا وقبل ما نسالي ال live غادي نوريك. هذا فيه 10 د حبات كيتقام ب5,5 مليون، هذا فيه 11 كيتقام ب6,010,000 ريال. هذا فيه شوية الطوله. هذا الا بغيتي تزيدي اللويز من بعد راه كاين البلاصه، فهمتي؟ هذا هو اللي كاين، هذا هو الفرق بيناتهم. اللويز تبارك الله 21 carats قديم، ها خدمة فيه تبارك الله top، خدمة واعره، مازال نقي، العوينات ديالو، النيوفه ديالو مازالين نقيين تبارك الله. الله يسر لك اخويا، لينا والجميع اختي، الله يحفظك، شكرا لك. اللويزات بشحال؟ 5500 درهم سبعة اختي. هانتي سبعة د اللويزات ضربيهم 5500 غادي يعطوك الحساب 38500 درهم. ها هي 3,170,000 ريال باش كيبقاو. خاتم ديال اللويزه انا معاك، انا غادي نوريك الخواتم. هانتي ها ديال اللويزه، هادو الكبار، ها هو شتي هادي الكبار فيه. هانتي 8.65 غرام، ضربيها في هادو راه 1100 درهم، 22000 ريال. هاي كيجيب 9500 درهم، 190000 ريال، 190000 ريال. خويا عندي اللويز شحال يجيب ليا؟ جيبي اختي نشوفوه ومرحبا. اللويز كيتشرى على وجهو 2.1، القياس ديالو 2.1، كيجي صام من هنا مدوبل، خدمة فيه تبارك الله زوينة والتخرام ما نتذكروش عليه، خدمة واعرة. هذا داز. بغيتي خدمة عاوتاني ديال نص لويزه كتكون صغيرة هكا، ها الا بغيتي الاستعمال اليومي راه داير عبرتو قبيلة واحد السيدة 6150 درهم. القياس ديالو ها هو فيه شي 1.9، 1.9، ها هو شتيه نص لويزه. بغيتي عاوتاني شي حاجة من غير هادشي غير صيفط ليا في واتساب، راه موجود الخير ان شاء الله، كاين الخواتم موجودين تبارك الله. غير صيفط ليا في واتساب اختي. بغيت الفروج راه وريت لك واحد، الا بغيتي شكالات اخرين راه موجودين. غنعطيكم échantillon وشوفوا تبارك الله اللي عجبكم مرحبا. ها انتم يا الله، هذا ها الثمن ديالو، هذا 56000 ريال. السلام ورحمة الله، 56000 ريال. مازال عندي اخويا كنينيكس، مازال 2800 درهم، 2800 درهم. القياس ديالو ها هو، القياس ديالو كيلبس جوج ديال السنتيم، جوج ديال السنتيم، كيجي تبارك الله في اليد. الاستعمال اللي ديري بديما هذا على حسابي، هذا نبيعو لك بال garantie، الاستعمال اليومي ديال الدوام واعر تبارك الله. ها هو شتي ها الاخر حتى هو زوين. ها كيجيو تبارك الله. انا قلت لكم هادو كنصحو بهم كاع الناس اللي بغات كتقول لك كتجي عندي خاتم ديال الدوام اللي ندير بديما، عندك هذا، عندك ديال الرادكو، الرادكو فيه وفيه، كاين اللي صحيح عاوتاني وكاين اللي ما صحيحش في الرادكو. المهم هادو عصير الصابون على ضمانتي. ها هو هذا داير 3000 درهم، 3000 درهم هذا باش كيبقى. ها هو 60000 ريال. هذا فيها لا 2.1، القياس ديالو اللي كيلبس 2.1. ها الاخر هذا قياس كبير. غنعطيكم échantillon اللي بغات راه ان شاء الله موجود الخير، مرحبا، غير تصيفط ليا كاين ان شاء الله. هذا القياس ديالو 2.2، ها هو. ها نقول لكم الثمن ديالو. ها هو هذا 3350 درهم، 67000 ريال، 3350 درهم. ها هو باش يبان لكم مزيان. ها هادو دوزناهم عصير الصابون، ها هما دازو. السلام اخويا، شحال الغرام؟ كيبدا اختي من 1050 درهم وانتي طالعه. ما كاينش قياسات صغار من هادو؟ كاين، لا القياسات موجودين. انا كنقول لك ها انت، ها باش نعطيكم واحد الفكرة. ها هما، انا راه ما كنبينش كلشي باش ما. ها هو 1.8، ها هو شتيه، ها هو وراه عريض 1.8، ها هو الثمن ديالو. ها هو 56000 ريال، شتيه. 56 2800 درهم، شتيه. ايوا دابا الا جيتي دوز كلشي صعيب، راه تبارك الله زعما ماشي السلعة موجوده، تبارك. اللي كتسول على خاتم، تبارك الله، ديال لويزا كبير، ها شتي خاتم ديال لويزا. كنهضروا على خاتم باش نشوف خصو يدخل ليا الصباح. ها شوف تبارك الله الخدمة كيفاش دايره، خاتم واعر ما شاء الله، لا من التخرام لا من كلشي. ها شوف شوف ما شاء الله التخرام، ال sertissage داير هنايا بهاد المبروم هنايا، تبارك الله les détails ديال هاد الخواتم تبارك الله واعر. السلام ورحمة الله، سلام. هذا ها هو الثمن ديالو، فيه تبارك الله 11 غرام فاصلة 20، كيتقام ب1,046,000 ريال، 1,046,000 ريال. كيجي هنايا مضوبل مضوبل، doublage زوين. ها 1,046,000 ريال اللي هي بالدرهم 12,300 درهم، 12,300 درهم. شوف تبارك الله، هذا خاتم ديال التموليك، كل ما تحمله الكلمه، تبارك الله. ها هو القياس ديالو، راه غادي ب2 ديال السنتيم، ما بين 1.9 و2 ديال السنتيم. هانا الحلقات ديالو، ها هما، ها هو شتيه، كاين حلقات كبار على هادو عاد. ها هذا 12,300 درهم. اللي بغاتو تسكرينيه ودوز واتساب ان شاء الله. اللي في خنيفره تجي تزورنا المحل، مرحبا الف مرحبا، واللي ماشي في خنيفره la livraison ان شاء الله راه في المغرب كامل، مرحبا. ها كنهضروا تبارك الله على خاتم، غنعبروه لكم حتى بالسنتيم باش تعرفوا واش كتشريو. انا تبارك الله بعدا انا ما عمري صيفط لشي وحده هذه، انا كنقولها لاي وحده كتجي عندي، ما عمري صيفط لشي وحده وقالت لي داكشي اللي شفت في التليفون ماشي هو اللي وصلنا. هادي مازال ان شاء الله مازال حتى وحده ما قالتها ليا. هذا فيه 3.8 في العرض، هنا في الشوفه 3.8 هكا. هايو صبعاني صغار، صبعاني صغار. شنو المعمول نقصو عليه؟ واش في القيسارية؟ oui اختي في القيسارية، قيسارية الاطلس، رقم المحل راه 34. الفيديو ها هو في la page، دخلي اول فيديو épinglé تما راه هو فيه localisation، تجيبك عندي حتى المحل، مرحبا.